واش الدراري، كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو غنشرح لكم الطريقه، بزاف الناس كيسالوني كيفاش نسحب فلوسي من لينابيت. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر وغتفهموا كلشي الاخوان. ما تنساش تشترك معنا في القناة ولايك الفيديو باش يوصلكم الجديد. اول حاجة الاخوان، كنصحكم تلعبوا في المنصة لينابيت، يعني كيفاش تسحب فلوسك عند حساب تجاري. فانا اول حاجة الدراري كنصحكم تلعبوا في لينابيت. التجربة ديالي ان لينابيت الدراري منصة موثوقة، هي مزيانه. فهنايا اولا غنشرح لكم الطريقة كيفاش تقدوا الحساب ديالكم في لينابيت، ومن بعد ندوزو الشرح كيفاش تخرج فلوسك من لينابيت. تبع معايا الفيديو حتى الاخر، ما تسكت حتى حاجة، راه غتفهم كلشي. فهنايا الدراري غندخلو نقادو الحساب ديالنا في لينابيت بطريقة سهلة جدا، والروابط التحميل في الوصف في اول تعليق. من بعد ما كتيليشارجي عندك المنصة في التليفون ديالك، كتمشي هنايا التسجيل باش كتقاد الحساب ديالك. يعني الطريقة راه سهلة جدا. هنايا انت كتختار الطريقة اللي سهلة بنقره واحدة. كيعطيك هنايا اربعة الخيارات. اولا كيعطيك البلاد المغرب، كتخليها هكا على حسب البلاد اللي انت فيه، والدرهم المغربي كتخليها هكا. هنايا الرمز الترويجي، غدير هنايا احسن رمز ترويجي باش تربح من البونيس اول الايداع ديالك. يعني شحال ما شحنتي اول الايداع ديالك كتستافد من البونيس، وكتستافد من جميع العروض ومن جميع المزايا. فهنايا كنضيفو ال code promo، كتبو بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا. هنايا قمنا بالرمز الترويجي اللي فيه 45 كما كتشوفوا. فهنايا الاخوان المكافحات كنخليوها هكا، مكافحات رياضة. كنجيو لهاد الخانة هادي، ومن بعد كندوزو التسجيل ديالنا باش كنقدو الحساب ديالنا. ندوزو التسجيل بهاد الطريقة هادي. فهنايا في هاد المرحلة الاخوان كيعطيوكم كل مرة الكلمة اللي كيعطيوكم. هنايا عاطينا هاد الكلمة السيارات، غنجيو نعمرو السيارات هنايا بحال هاد الشكل هذا، وغنجيو لهادي بحال هاد الشكل هذا. بين ما كاينين السيارات راه كنضغط عليهم باش كنعطيهم موافقة. فين ما كاينه شي سيارة هنايا كتوريك عليه. هنايا عمرنا جميع، كنجيو التاكيد. في هاد المرحلة الاخوان ضروري خاصك تسكاني الكود ديالك باش كيبقى عندك، اولا كتبهم عندك في شي ورقة باش ما يضيعلكش الحساب ديالك. باش شي نهار الا مسحتي l'application التليفون ديالك وبغيتي تدخل الحساب ديالك، كتيليشارجي l'application ديالك وكدير الكود ديالك كيكون عندك. يعني ضربتي ليه الحساب سكانيتيه ولا كتبتيه في شي ورقة. وبالنسبة للكود هذا خاصك تكتبو بهذا الشكل هذا. الا كنتي غتكتبو بالورقة يعني كتبو بهذا الشكل هذا. المهم هادو احتفظ عليهم. من بعد ما كنسطاليو هاد ال screen هذا كنجيو التالي هنايا، كنوركو على التالي، وبطريقة سهلة، طريقه سهلة الدراري كما كتشوفوا. يعني قديتي الحساب ديالك بواحد السهولة. وبالنسبة الطريقة كيفاش تخرج فلوسك، يعني كيفاش تسحب فلوسك، تبعوا معايا الشرح الدراري، غنشرح لكم كيفاش تخرج فلوسك من لينابيت. تبع الفيديو حتى الاخر، ما تسكت حتى حاجة. المهم الدراري اللي طلبوا لي الفيديو الطريقة كيفاش نسحبوا من لينابيت التجاري. انا عندي هنايا 337 درهم، انا غنسحبها قدامكم الدراري عن طريق تجاري، حساب تجاري. الطريقة راه ساهله الدراري، تبع معايا الفيديو. نمشيو هنايا ونديرو طريقه السحب. الطريقة راه ساهله الدراري، نمشيو هنايا بارامتر، نجيو هنايا السحب، نقلبو على البنكه ديالنا اللي غنسحبو عندو، هي هادي التجاري. التجاري راه مزيان الدراري، قاد الحساب ديالك في التجاري، ما كتعرفش تشحن ولا شي حاجة راه نصيفط لك الفيديو الطريقة ديالك كيفاش تشحن. تشحن راسك وتسحب راسك. طريقه السحب راه هي هذيك الفيديو. هنايا غنديرو المبلغ اللي غنخرجو. انا عندي بهذا الحساب 337 درهم. هي. وهنايا غنديرو ال RIB ديالنا ديال التجاري الدراري، جبتو انا من التجاري، هذا هو ال RIB ديالي. والخانة الثانية هنايا كندير السمية ديالي والكنية ديالي، يعني السمية ديالي والكنية ديالي اللي داير في الحساب التجاري. دابا درنا ال RIB والسمية ديالنا والمبلغ. دابا غنديرو التأكيد هنايا، ملي غدير التأكيد راه غتوصل للحساب ديالك البنكة، يعني الحساب ديالك التجاري. نوريكم على التأكيد. صافي ها هي تم إنشاء الطلب بنجاح. ها هي موافقة عليه 337 درهم. طريقة سحب الدراري راه.